بالك بعد ما توحد الله. سفر الطاعة، رايح تحج، رايح تعتمر، رايح تصلح بين اثنين، رايح تصلح مرات فلان على جزء. انت عارف لما تروح تصلح بين واحد ومراته كان لك بكل كلمة قلتها وخطوة خطوتها عبادة سنة قمت ليلها وصمت نهارها. شوف الاسلام، شوف الجانب العملي في الاسلام. الاسلام مش مظاهر يا اخوانا، ده الاسلام عمل. كونك تروح عشان تصلح واحد على مراته وتسافر، كل ما تمشي كل خطوة عند النبي بعبادة سنة، قيام ليل وصيام نهار. ساعة ما تصلح بين الراجل ومراته ينصرف لك شيك من بنك المصطفى، الملائكة تقول له يا نبي ده مشى 1000 خطوة ويتكلم 35,000 كلمة لانه رغاي لك، بكل كلمة عبادة سنة وبكل خطوة عبادة سنة. امال ايه؟ امال ايه؟ ليه كده؟ قال لك لان فيها ناس بتتمنى وقوع الشر بين العباد. هو سيدنا عمر مش بعد اثنين عشان يصلحوا واحد على مراته، وبعد ما رجعوا سيدنا عمر قال لهم ماذا صنعتما؟ قالوا له لم يصطلح يا امير المؤمنين. واذا سيدنا عمر ماسك العصا اللي في ايده ونازل على كتافهم ضرب. قال انت بتضربنا احنا ذنبنا ايه؟ ما شاء الله ما اصطلحوا. قال لهم لو كان في نيتكما ان تصلحا بينهما لاصلح الله بينهما، لان ربنا بيقول وان خفتم شقاق بينهما فابعثوا حكما من اهله وحكما من اهلها ان يريدا اصلاحا يوفق الله بينهما ان الله كان عليما خبيرا. وحد من لا يغفل ولا ينام، فالنية عليها مدار الامور. ولذلك واحد تبعته عشان يصلح يبقى كل ما هو ماشي يا رب اجبر بخاطرنا وبيض وشنا خلوهم اصطلحوا، يا رب عشان تبيض وشنا خلوهم اصطلحوا. وواحد تاني تبعته مع زميله يقول يا رب ما يصطلحوا، ده البت اللي انا كان نفسي اخدها قبل الواد ده ما يتجوزش. ها وشوف بقى، شوف بقى اللي بيحصل بقى. اول ما يدخل الحج الزحمه اتحضر يا مرحبا اعملي القهوه يا بنت. هي البت اللي غضبانه من جثه؟ هي والله يا حاج الواد مغلبها. ما انا قلت لك الواد ده ما كانش لكم، ده واد صايع، ده ضربه السلك، ده حاول يروح ليبيا السلك ضربه. ها وده خلوكوا برضه يا حاج. بقى يعني القوالب نامت والانصاف قامت. والله تعست يا زمان ان الصعلوك ده يناسب الحاج ابراهيم ابو خليل. يا خبر ابيض، يعني ايه رايك في حج الزحمه؟ لا ما تنفعلوش، طوبة على طوبة خلي العركة منصوبة. هو والله الناس كده اهو. ولذلك ربنا قال ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد اذا حسد. النفاثات اللي هم الساحرات، والحاسد اللي هو يتمنى زوال نعمة الله عن عباد الله. انا عايزك تسمعني الصلاة على رسول الله. ولذلك شوف النبي بيقول ايه: الا ادلكم على ما هو افضل من الصلاة والصدقة والصيام والحج؟ قلنا بلى يا رسول الله. النبي هيقول لنا على حاجة افضل من صلاة السنن وصيام السنن وصدقة السنن وحج التطوع. يبقى النبي لما بيقول على ما هو افضل من الصلاة المسنونة والصيام المسنون والصدقة المسنونة والحج المسنون، قلنا بلى. قال اصلاح ذات البين، انك تصلح بين اثنين. فان قطيعة ذات البين هي الحالقة. لا اقول تحلق الشعر وانما اقول تحلق الدين.